السلام عليكم، اهلا وسهلا يا اغلى واجمل متتبعات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله راكم كلكم على خير وبخير وباحوال جيده ان شاء الله يا ربي. وفيديو جديد على القناه هذا النهار غادي نشاركوا معكم الوصفه المعجزه والوصفه اللي زوينه بزاف، واكيد غيتنا الاعجاب ديالكم وغادي تعجبكم حتى نتوما، لحقاش زوينه بزاف ولقيت عليها نتيجه. الوصفه اللي هي ديال الكحه، ديال السعال اللي بعد عليكم. يعني كنت كنعاني من السعال الحاد، يعني ديك الكحه اللي خايبه بزاف. ملي كنت كنكح يعني بحال الصدر ديالي كان كيتجرح. وبقيت كنبحث ولقيت الوصفه اللي هي زوينه، تقريبا جربتها جوج ديال المرات وعطاتني نتيجه اللي هي زوينه ومرضيه بزاف، اللي غادي نشاركها معكم هذا النهار هذا. تقدروا ديروها نتوما ويديروها حتى الوليدات الصغار، يعني فوق الخمس سنوات، يعني ماشي من 5 سنين لتحت، لحقاش شويه كيكونوا معاهم ما غاديش يقدروا لهاد الاعشاب هادو، ولكن من 5 سنين للفوق زوينه، كتعطيهم واحد الطاقه اللي هي جميله بزاف وفيها منفعه كثيره. وغادي نشارك معكم ان شاء الله غير جوج ديال المكونات فقط، يعني ما كتحتاجش شي وصفات اللي هي كثيره بزاف. جوج ديال المكونات هما اللي كنحتاجهم في هذه الوصفه هذه. عندنا هنايا الحليب العادي اللي كنشريوه عادي، يعني اللي كيتباع عند مول الحانوت. عندي هنايا كاس متوسط اللي كيكون دافي البنات، ما خصش يكون بارد وما خصش يكون سخون، يعني دافي باش هكا كيدفي لنا الصدر ديالنا وما كنبقاوش نعانيو من ديك الكحه اللي كتكون حاده بزاف، يعني شويه بشويه كيبقى يمشي لنا هذا المرض هذا. المهم كنحتاجوا الكاس ديال الحليب، وعندي زريعه الكتان اللي هي عندي هنايا معلقه كبيره اللي طحنتها. انا غادي نحتاج غير ملعقه صغيره فقط، يعني غير التصوير، يعني درت لكم ملعقه كبيره لحقاش كنحتاجها بزاف. اللي طحنتها مزيان في الطحان ديال 1 2 3، الطحانه العاديه اللي كنطحنوا فيها العطريه، كنطحنوها مزيان حتى كنحصلوا على بودر، يعني ما خصش يكون فيها ديك الحروشيه، باش هكا شربناها الحلق ديالنا كيكون مجروح والصدر ديالنا كذلك، يعني خص ضروري ما تكون بودره. المهم ها هي دي زريعه الكتان، يعني بالنسبه اللي بغاو يعرفوا هذا هو الحب ديالها. غادي نشاركوا معكم هنا لحقاش بزاف ديال البنات يعني من دول اخرى ما كيعرفوش اللغه ديالنا. المهم زريعه الكتان هي هذه اللي كتجي الحبه ديالها شويه كبيره، وهي راه زوينه بزاف وفيها بزاف ديال المنافع، يعني راه ماشي غير الكحه، راه كتنفع حتى للداس ديالنا، يعني فيها بزاف ديال المنافع اللي هي كثيره. انا غادي نحتاج فقط يعني غير ملعقه صغيره لحقاش انا ديجا كنت كنستعملها. تقدروا ديروا حتى ملعقه كبيره، يعني ما كان حتى شي مشكل على حسب الرغبه ديالكم نتوما، ولكن انا بديت غير بملعقه صغيره صافي. بقيت كنتمشى بهذا السيستم هذا تقريبا هذه 3 ايام باش كنستعملها، نفعتني بزاف. المهم زريعه الكتان هي اول حاجه، وثاني حاجه اللي هي السانوج اللي ها هو حتى هو طحنته مزيان. السانوج البنات ضروري ما خصكم تطحنوه لحقاش كيكون شويه هو حرش، ما خصش يكون يعني فيه دوك الكريكبات، داك الحب كيكون حرش، لحقاش ما غاديش تقدروا تسرطوه، غادي يجرح لكم الحلق ديالكم وبصعوبه باش غادي تشربوه. داكشي علاش خصكم تطحنوه بودر مزيان. وماذا بكم البنات غربلوه، يعني غربلوا زريعه الكتان وغربلوا كذلك حتى السانوج، وهذا هو الحب ديال السانوج اللي كيجيو هكذا حبيبات، وتا هو فيه واحد المنافع اللي هي جميله بزاف وبزاف كيستغناو عليه. راه كنستعملوه بزاف ديال الحاجات، كنستعملوه للشعر، كنستعملوه للبشره، كنستعملوه للادويه، يعني بزاف ديال الحاجات، وفيه منافع اللي هي كثيره وهي جميله بزاف. هذا هو الحبوب ديالو كتكون صغيره وسوداء. المهم عندي هنايا زريعه الكتان وعندي السانوج. غادي نحتاج واحد الملعقه صغيره باش غادي نعبر بها. هي هذه انا كندير تقريبا النصف ديالها، يعني ما كنعمرهاش كامله لحقاش بهذا السيستم هذا باش بديت، وانتم باش ما بديتو باش ما غادي تساليو. ومن الافضل بانكم ديروا يعني غير نصف ملعقه باش هكذا يعني كتعطيكم واحد النتيجه اللي هي جميله بزاف. المهم درت نصف ملعقه من زريعه الكتان وغادي ندير نصف ملعقه من السانوج، يعني ما غاديش نقوي بزاف لحقاش راكم عارفين السانوج اللي هو مجهد بزاف على الداس ديالنا، ولكن كيعالج لنا الامراض اللي كتكون عندنا لداخل. انا بعدا لكم البنات يعني كنت عيانه بزاف، يعني كنكح واحد الكحه اللي هي الصعيبه، يعني ما كنقدرش نكح وما كنقدرش نطلع حتى التنفس ديالي، كتجرح لي الحلق ديالي، يعني دازت عليا صعيبه بزاف. ولكن ملي جربت هذه الوصفه هذه لقيت عليها الراحه وكنعس في الليل، يعني راه ملي كانت فيا الكحه ما كنتش كنقدر نعس نهائيا، ما كنعس لا انا ما كنخلي صحاب الدار ينعسوا. صافي غادي نحرك هاد المكونات هكذا، وكما قلت لكم البنات الحليب خصو يكون دافي باش هكا كيدفي لكم الصدر ديالكم، وضروري ما خصكم تغطاو مزيان باش ما يضربكمش عليه البرد. وماذا بكم البنات يعني كتشدوا زيت الزيتون وكدهنوا بها الصدر ديالكم، دهنوه مزيان، دهنوا هكا حتى كيسخن الصدر ديالكم، ولبسوه مزيان بحال هكا، لبسي شي بيجامه ولبسي فوقها بينوار ونعسي به، يعني ما كاين حتى شي مشكل باش هكا كتسخني وكيعطيك واحد النتيجه اللي هي مرضيه ونتيجه زوينه. انا منين درت هاد الوصفه هذه نعست يعني من النهار الاول لحقاش ما كنتش كنعس نهائيا. راكم عارفين البنات ملي كتكون الكحه كتبقاي غير تكحي النعاس كيجفل عليك، صافي ما كتقدريش كاع تنعسي نهائيا. ولكن ملي كتجربوا هاد الوصفه هذه ضروري البنات يعني ما كتلقاو عليها واحد الراحه اللي هي رائعه
وجميله بزاف. وكما قلت لكم استعملوها نتوما الكبار، وكذلك يستعملوها حتى الاطفال الصغار فوق 5 سنوات، يعني من 5 سنين لتحت. لا يعني فقط بدهنوا بزيت الزيتون هكذا وديروا لهم الكمون حتى هو زوين بزاف. ولكن هذه الوصفه هذه اللي هي فنه ما نقدرش انا نستغنى عليها. داكشي علاش يعني عطاتني نتيجه وما بغيتش نبخل عليكم بها. حتى نتوما يعني ديروها وديروها حتى لوليداتكم، لحقاش بزاف كيضربنا البرد سيرتو في هذا الوقت هذه ديال الربيع، كيضربنا البرد بزاف، يعني الجو كيبقى يسخن وكيبقى يبرد وحنا كنبقاو نحيدوا الكسوه ونعاود نردوها. يعني الجو كيكون متقلب وما كنعرفوش، يعني الجو واحد في النهار كنقولوا الجو راه سخون وهو راه كيبرد، يعني في السفسه كيتبدل الجو. داكشي علاش كيضربنا البرد بلا ما كنشعروا. كتكوني سخونه في البيت ديالك وكتخرجي كضربي دوره وكيضربك البرد. داكشي علاش كنخرجوا على نفوسنا، وسيرتو ملي كتفيقي الصباح، يعني كتفيقي هكا مع وليداتك وهذه كيضربنا داك البرد وما كنحسوش به حتى كتجيبيها في الصحه ديالك. وصافي هذه هي الوصفه خواتاتي اللي حبيت نشاركها معكم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وكيف ما نعاد حبيباتي اللايكات ديالكم جميله والتعاليق. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.